السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في لاشين ديالي جديده. لايك شاك، ما تنساوش ديروا لايك وديروا سبسكرايب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تابوناو معايا. اليوم من بين هذا الفيديو، من بين الفيديوهات الاولى ديالي، قررت نشارك معكم هذه الوصفه. هي سهله وفي متناول الجميع وغير مكلفه بتاتا. فيها مقادير سهله وكاينه في كاع المنازل. فغادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. باش نجهزوا هذه الكيكه هذه غادي يخصنا اول حاجه اللي هي الكاطو 175 غرام من الكاطو. هي نورمالمون يكون عندكم الكاطو من نوع هنريس بما يعادل 175 بالغرام او لا زوج ديال القوابس. راه كاين في جميع الحوانت وفي جميع المحلات. بما انه انا متوفرش عندي هنريس فغادي ناخذ بوتي، وهو كذلك متواجد في جميع الحوانت وراه كاين في جميع المحلات. غادي ناخذ كذلك هنا معنا زوج ديال البيكن باودر، ومعنا كذلك واحد لافانيا، عندنا زوج ديال الكاكاو، عندنا كاس ديال الحليب بالعبار ديال كاس العنبه، عندنا كذلك ربع كاس من الزيت، عندنا كاس ديال سنيده، عندنا قبصه ديال الملح، دانون كذلك من اي نوع دانون متوجد عندكم في المنزل. انا متوجد عندي هذا، غادي ندير هذا. 3 ديال البيضات. وغادي نحتاجو في التزيين، يعني التزيين هو اختياري وتقدروا ديروا اي حاجه بغيتوها. انا هنا بغيت ندير دانيت شوكولا عادي، وواحد كاطويه عاديه طونيك انايا حكيتها ديجا وجدتها. يعني هادشي اللي غادي نديرو في التزيين. علاش قلت لكم انه سهله جدا والمقادير ديالها بسيطه وكاينه في كاع المنازل. دابا غادي ندوزو لمرحله التحضير. على بركه الله غادي ناخذوا الخلاط الكهربائي. دابا غادي نبداو باول خطوه. غادي نديروا كاس ديال الحليب، غادي نديروا ربع كاس ديال الزيت، غادي نديروا كاس ديال سكر سنيده، غادي ناخذوا 3 ديال البيضات. كيف ما قلت لكم حبيباتي، هاد الوصفه هذه راها ساهله بزاف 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 وتقدروا تجربوها وديروها. كلنا كنعرفوا بانه بعض الاحيان ما كيكونش عندنا الوقت باش انك ديري شي حوايج اللي كياخذوا لك الوقت بزاف، وكتبغي ديري شي حاجه اللي سهله وتقدري تجهزيها يعني في واحد الوقت وجيز. فهذه من بين الوصفات اللي في متناول الجميع. غادي ناخذوا كذلك الان كيف ما كتشوفوا معايا طريقه التحضير. غادي ناخذوا واحد كاس ديال دانون ونضيفوه على البيض وسنيده والزيت اللي درنا من قبل في المولينكس. اذا حبيباتي كيف ما كتشوفوا هنايا، انا هنايا من بعد ما طحنت كلشي في المولينكس، انا خديت هنا طويجينه دهنتها بالزبده ودرت فيها شويه ديال الكاكاو باش ما تلصقش ليا. وبما انه هاد الكيكه بسيطه فبغيتها تكون في قمه البساطه، تقدروا تاخذوا اي مول بغيتوا. انا هنا خديت غير الطويجينه العاديه كيف ما قلت لكم. دابا القوام ديالها كيكون على هذا الشكل هذا. دابا غادي نخليكم، غادي ندخلها للفران على اللي كان ديجا سخون بدرجه 180 درجه، ولا تقدروا طيبوها حتى في الفران ديال الغاز العادي ولا في الفران ديال الضوء اللي عجبكم. انايا سخنت ديجا الفران، غادي ندخلها للفران طيب، ومن بعد ما تخرج غادي نولي معكم باش تشوفوها كيفاش كتكون النتيجه النهائيه ديالها. حبيباتي هاني رجعت لكم من بعد ما وجدت الكيكه. كتجي على هذا الشكل هذا وكتجي رائعه وكتجي بواحد المذاق زوين. انا قطعت معكم واحد المرصو باش نوريكم كيفاش غادي يجي القوام ديالها من الداخل. كتجي على هذا الشكل هذا قدا، وكتجي على هذا الشكل هذا. وكنصح كل شيء باش ان شاء الله، وكتكون اصلا هشيشه. ها نتوما اللي كتلاحظوا معايا، انا غادي نوريكم، نحاول نوريكم بلا فاشيط. شوفوا كتجي هشيشه. غادي نحاول نقطع واحد قطعه صغيره باش تشوفوا. كتجي هشيشه وكتعجب الدراري الصغار وحتى الكبار، واقتصاديه كيف ما قلت لكم، والقوام ديالها جميل. المهم اللي بغات تجربها منكم ما تنساش تخلي لي واحد الكومونتير تقول لي فيه بان جربتها، وما تنساوش ديروا لي لايك كيف ما قلت لكم في اول الفيديو. كنبغيكم بزاف. علي باي باي، الفيديو لاحق ان شاء الله.